أسعد الله مساكم بكل خير متابعين من مرقبية السهول. اليوم حنا متواجدين في محافظة الدرعية بالتحديد في قاعة دانة القصر، وذلك لتغطية حفل زواج الشاب وليد بن ناصر بن فواز الشامي، والذي نقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. ترقبوا التغطية. متواجد بجانبي الآن والد العريس ناصر بن فواز الشامي. مساك الله بالخير بوليد. مساك الله بالخير، يا مرحبا ومسهلا. الله يبجيك ويطول عمرك. في البداية احنا نبارك لك زواج الولد وعسى الله يوفقه ويبني بيته. وش تقول بهذه المناسبة طال عمرك؟ أقول طال عمرك الله يوفقه إن شاء الله ويسعده إن شاء الله، وأقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهم بخير، والسعة المبروكة. الله يبارك في حياتك وعمرك إن شاء الله. أيضا يتواجد بجانبي الآن خال العريس مبارك بن عبد الله الشامي. مساك الله بالخير أبو عبد الله. مرحبا، مساء النور، الله يحييك. الله يبجيك. أول شيء مبارك لكم زواج الولد، عسى الله يوفقه إن شاء الله. وش حاب تقول بهذه المناسبة؟ الله يبارك فيك وأقول الله يوفقهم إن شاء الله، ويا مرحبا بالجميع، الله يحيي الجميع. وأيضا يتواجد بجانبي خال العريس عبد المحسن بن عبد الله الشامي. مساك الله بالخير أبو عبد الله. الله يمسيك بالنور والهدى والرضا، مرحبا والله فيكم، مرحبا في الجميع، والمحل محل الجميع، وأهلا وسهلا كل من حضر من بعيد ومن قريب. أيضا يتواجد بجانبي سعود بن ناصر الشامي. مساك الله بالخير أبو ناصر. يا هلا يا مرحبا، والله يوفق أبو فواز اسمه أبو ناصر على زواجه ويبني بيته، ويا مرحبا بالضيوف القريب والبعيد. يتواجد أيضا بجانبي الآن سفر بن عوض القحطاني. مساك الله بالخير أبو عوض. الله يمسيك بالخير والرضا والعافية. يا مرحبا ومسهلا، هذه الساعة المباركة اللي شرفت محلنا فيها طال عمرك. احنا مبسوطين بجيتك، وش حاب تقول بهذه المناسبة؟ جعلك سالم، الله يشرف مقدارك ويرحم والديك ويجزاك خير. والله أنا كذلك، لي الشرف أني قابلتكم، ولي الشرف مناسبة زواج أبو وليد ونسب أبو وليد ونسب السول، والله يشرف، جعلك تسلم بهم. فأقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، نقول للمعاريس بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. أسأل الله لهم التوفيق في الدنيا والآخرة، أن على كل شيء قدير. بيض الله وجهك. وجهك الله يحفظ. أيضا يتواجد بجانبي الآن فهد بن ناصر الحويف. مساك الله بالخير أبو ناصر. الله يمسك بالرضا، والله يبارك لأبو وليد على عرس ولده وليد ويوفقهم إن شاء الله، يقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الله يبارك لهم وبارك عليهم وجمع بينهم بخير، والله يوفقكم. أنتم يا منبر السهول ومجنبليننا دائم، الله يطول عمرك، الله يوفقكم دائما، أنتم مع ربعكم في كل المحافل. أيضا يتواجد بجانبي الآن عبد الله بن سعود بن ذعار. مساك الله بالخير أبو سعود. يا مرحبا، مساء النور والسرور، والله يحييكم في حفل ولدنا وليد، والساعة المباركة بالحضور الكريم، و مبارك لهم إن شاء الله، والله يبني بيتهم ويجعله إن شاء الله زواج مبارك، ويا مرحبا ومسهلا بالجميع، الله يحييكم. أيضا يتواجد بجانبي الآن الشيخ دخيل الله بن سعد بن حويدر. مساك الله بالخير أبو خلف. الله يمسيك بالخير، يا مرحبا ومسهلا، الله يحييكم. الله يبجيك يطول عمرك. وش تقول بهذه المناسبة طال عمرك؟ قول بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مبارك للأخ ناصر بن فواز الشامي وإخوانه على زواج ابنهم وليد، ونقول الله يوفقه ويرزقه الذرية الصالحة. ونشكركم جزيل الشكر، ونخص بالشكر أنت والتقدير يا محمد بن مطرق بن جعد وأخوك، الله يبيض وجيهكم على تواجدكم الدائم والمستمر في محافل القبيلة، والله يجزاكم عن كل خير. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع لنا من الدين ما وصى به المرسلين وأكمله وأتم به النعمة على المؤمنين وجعله حجة قاطعة وآية صافئة على المعاندين، وأشهد أن لا إله إلا الله فإياه نعبد وإياه نستعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية تهتز فرحا وسرورا بلقي هذه الوجوه الطيبة والتي نسأل الله أن يديم عليها الفرح والمسرات. ونقول العريس كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير. باسمي وباسم صاحب هذا الحفل ناصر بن فواز الشام السهري نزف إليكم أسماء آيات الترحيب، ونقول: أشر وزرق العود سابقها بحفلة وليد الرحم ونكتمل الرياض وضيوفنا بالعود الأزرق نعانقها. مرحبا بكم كلا باسمه، أهلا بكم من أتى من قريب ومن بعيد، ومن تعنى على السفر ليحضروا هذه المناسبة الغالية أهلا بكم إخواننا وأصحابنا في هذه الليلة السعيدة. وخير ما نبدأ في حفلنا هي آيات عاطلة من القرآن الكريم يلقيها على مسامعكم الشيخ محمد الغامدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة،
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاءكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. كانت هذه قراءة الكسائي أحد القراءات العشر عن المتواترة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأقول ختاما نسأل القبول والإخلاص وأن يبارك لأخينا وليد كما قال النبي صلى الله عليه وسلم بارك الله لهما وعليهما وجمع بينهما في خير، ونسأل الله يرزقهما الذرية الصالحة وأن يسهل لنا ولكم جميعا لي وذرية. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ضيوفنا الكرام، لأهل المقام ولراي حفلنا هذه الليلة ناصر بن فواز الشامي كلمة يعبر لكم من خلالها عن شكر لكم وليتفضل بإلقاء كلمته. بركاته، أحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع، ترحيب المطر. أولا أهني عريسنا وليد ونقول لهما كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. ثانيا أحب نشكر الجميع اللي حضروا من قريب ومن بعيد، الله يحييكم ومن شاكم ليوم الفاكر، شرفتونا ويا هلا ويا مرحبا. وأحب نشكر منصة نوادر الخليج وصاحبها الشاعر سعد بن منصور بن جعوان عريني والطاقم الداعم الرسمي حسن الجذعي، كما نشكر منبر السهول ومنبر قحطان، بيض الله فيكم اللي حضروا من بعيد ومن قريب. حضورنا الكريم، ننتقل الآن وإياكم إلى ميادين الشعر في هذه الأمسية الاستثنائية والتي تضم كوكبة من نجوم الشعر والقصيد، ونبدأ به الشاعر عبد المحسن ابن عبد الله الشامي. بسم الله ابدا وابدا عالقاف منظوم وابدا بذكر الله كلامي وصلي، صلوا على من وضح الدين مرسوم، شفيعنا يوم الزحف والتولي، صلوا عليه. يا مرحبا ترحيب تنحق واسلوب، حق علينا بالنشامة نهلي وخص نيابة، حق علينا بالنشامة نهلي نيابة عن ناصر المجد زيزوم، ناصر ولد فواز يفخر بهلي اللي حداها الوقت ويجيه مهموم، حر على رؤوس الجبال متعلي مبروك عرس اللي يبغى الطيب شغموم، يبغى يناس من نسبهم يسلي. هلا دق حطان انشروا وما بها البدايات منظوم، واختم بذكر الله كلامي وصلي، صلوا على من وضح الدين مرسوم، شفيعنا يوم الزحف والتولي. شكرا يا ابو عبد الله. الان مع الشاعر فهد بن محمد الشامي. عليكم مساكم الله بالخير جميعا. يا مرحبا، واعداد ما غرد الطير، واعداد ما هبت هبوب الشمالي، اللي حضر يلقى معزه وتقدير، والله يديم افراحنا اول وتالي، باهل الوفا واهل الجهه المسافير من هاد سياره الجزر الحبالي، على الشحمه يضدنا للمباهير في حفل ابو ناصر كريم السبالي، لو اعتذر ما تفيد المعاذير، انت ولد عم عزيز وغالي، ناصر ولد عمي زبون المخاسير يعدله عنده ويزحل رجالي، قوم من قروم وكرام ومناعيد متسلسلا من راس عالي العالي، فيما مضى يوم الليالي معاسير ربعي سلام المجد راس مالي، فيما مضى يوم الليالي معاسير ربعي سلام المجد هم راس مالي، حنا هل الميقاف في الشر والخير
وحنا هذا الطاولة هدوم العيالي، وحنا السيوف الصرمات المواتير إلى تلقى الجمعين والظل مالي. حماي حماي تلبي يوم للفعل تشهير، من وين حد ما احنا واسلالي، ويرمت به فينا حنا المقادير نرتي على تبده من النار صالي. وبعزومنا للمدحه متويق والنيل، خلت شواهيق الراسي عبالي، والمعذره لو كان في القول تقصير تمت بعدها الشعر جالي بجالي. سلامتك. صح لسانك يا ابو محمد. الان مع الشاعر محمد بن مطلق بن حلال السهلي. الله الخير، ابارك للوليد، والله يوفقهم بالرفاه والبنين ان شاء الله. ابيات متواضعه. يا مرحبا من قلب ينطق به لسان، في حفل ربعي يا طوال اليماني، طاب القصيد وجاز لي بد على الحان، والقاف لبى الهاجسي مع عصاني. يا مرحبا من قلب ينطق به لسان، في حفل ربعي يا طوال اليماني، طاب القصيد وجاز لي بد على الحان، والقاف لبى الهاجسي مع عصاني. وليد في ليلة جو الشعر زان، الله يحقق لك جميعا الأماني، يا نسل من لاثار بل جو دخان، كم مقلع ظهره وكم من إحصان. وليد في ليلة جو الشعر زان، الله يحقق لك جميع الأماني، يا نسل من لاثار بل جو دخان، كم مقلع ظهره وجدهم بان، مهو جديد من قديم الزمان، وفواز جدك عالي القدر والشان، وبوك ناصر يا علي بالمجاني. آلات زايدة بالفعل مجدهم بان، ما هو جديد من قديم الزمان، وفواز جدك عالي القدر والشان، وابوك ناصر يا عريبة المجاني، رفيق عم وذر وطليق حجان، غالي وعده واحد من اخواني، وانت على منهاجهم ياك حيلان، ريف القريب وريف من جاك عاني، وختامها مبروك يا طير حوران، عطرتها بالورد والقحويان. سلام سانك يا ابو محمد. الآن مع الشاعر عايض بن عواض المطيري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. الهاجس اللي يعطي الإعاج لحروف القصيد، صفت له أفكار تراصف على مضمارها، ميدانها راسل يحبك البيت، والقاف الجويد مضمونها مدح رجال اللي طوال اشبارها. والشاعر اللي ما يسل الدجل ويقص الحديد، عنها العلوم اللي يدورها بعيد دارها، الطيب الطيب رصيد كان بالدنيا رصيد، ردرهم تسود الليالي واختلف معيارها. كل سهلي مثل ضلع طويق لا يمكن يحيد، له وقفة يفرح بها اللي ما حسن مصدارها. ومن وليد شرف الشاعر لا غنى بالجديد، وذكر الحياة والطيبين يا راس يفيد ويستفيد، راعي هلا واقلط على بنت الفحل وفقارها. انت يا ناصر لك مقام بين خلق الله يزيد، ولك هبة السيف الشطيرة اللي توقد نارها. راعي مين انت فعل المعروف والنظرة بعيد، لا التف داها اليمين اللي محل يسارها، من لارتمة الجبل الكفو والمولى شهيد، السهول ستر اللي تغطي قرنها بخمارها. السهول ستر اللي تغطي قرنها بخمارها، اللي كرمها مصخاها يجري بدم الوريد، كم من خروج حنت بصوت الوداع حوارها. فعل الكرم ورث لهم من عصر هارون الرشيد، أقولها ولاد عامر على مقدارها، يوم الجزيرة نارها بين القبائل ما تهيد، تاريخ تشهد له صغار العرب وكبارها. فوق المهارة اللي تمد الخصم لو راسه حنين، قبيلة تحمى مواقفها وتحمي جارها، ومن دون حشكات الوبر كم صدروا عنها عقيد، مبرام روس المحم عند الحدى بخيارها. يتعجبوا براد عام الرد والعلم الأكيد، تفرح بهم من تنتهي للدمع ترجي ثارها، من بعد ردرا
على الكرم وجارها واختامها جتك البيوت الوافية من غير قيد أبن الأشكر فالها والعذر مثل أبارها. سلامتكم. صح لسانك أبو عوار. الآن مع الشاعر عامر بن عميلان الشيبان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. أبارك لأخوي وليد وقول له ألف مبروك الزواج. يقول دعانا على سلمى المراجل نبى المشهور أبو مرحبا وأهلين والفين ترحيبا عصامي على النهج المبدى فرح وسرور له من خيار القسم والعز والهيبة على المجلس المعمور والمحفل المعمور يقدم تراحبه مكمل غريب وفواز يا الوافي المنعور رفيق السعد عند الملاقى نماربه يا نسل الرجال اللي لهم في المواقف دور حفيد الأكابر من باع الطيب من طيبه نبارك لأبو ناصر على حفله المذكور عسى فرحته دايم والأيام تبطيبه سلايل سهول مجدهم من قديم عصور على المجد والتاريخ صدق من لابة فعلها ما يبور عتبها للفعل المشرف معازيبه. سلامتك. الآن مع الشاعر عبد العزيز بن ذيكر المطيري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساكم بكل خير. أول شيء أبارك الوليد زواج الولد وبارك الوليد وأتمنى له حياة سعيدة. أقول البارحة وردا هواجيسي، البارحة وردا هواجيسي أبكار واستنزفت فكري وجابت حصيلة قامت تزاحم كلها جل وكبار متفرقات وكل أبوها جليلة ما كان هلا ذود حامينهم طار صهر عليها واسمنا والقبيلة لدرهمت درهمها شد الأنظار تصير براقب عرض في المخيل ومطلابها قرمب عن الهلمهار قرمب الفعل الطيب كفه دليله مطلابها قرمب عن الهلمهار قرمب الفعل الطيب كفه دليله الصاحب اللي ما لنا عنه معدار اللي دعانا لازمنا نجيله راح الخصار الطيبة نسل الأحرار الطيبة نسل الأحرار ناصر ولد فواز راعي جميلة شيخ الفعول اللي على غيره إجبار زيزون قوم والفخر يستني له له موقف مبين كما ضلع سنجار متزاهر على الطيب حامل دخيله متزاهر على الطيب حامل دخيله لو امدحه والله ما توفيها الاشعار حتى القصيد يشيب موفى قليله ربعه هل الردات وافينا الاشبار والفاتهم تبقي كبود العليله ربعه هل الردات وافينا الاشبار وقفاتهم تبر الكبود العليلة ذباحة الرومان حماية الجار ذباحة الرومان حماية الجار من بطشهم تندس سيوف الصقيلة فلا تسهل مطوعة صعبة للطار مغرابهم دائم على المستحيلة وانا من المدران يا نسل على خيار نار على رؤوس الهضاب وهلا بالفعولة الجزيلة وانا من المدران يا نسل الخيار نار على رؤوس الهضاب الطويلة انجادنا ما هي سوالف على نار وهلا بالحول الجزيلة هذا
ولك مني تحية ومقدارة يا يغر من كل الرجال تعنيده. أما الآن لمسة وفاء وتكريم من راعي الحفل ناصر السهري لمن شارك وساهم في إنجاح هذا الحفل المتميز، فليتفضلون لاستلام الهدايا الرمزية والتقاط الصورة التذكارية مع راعي الحفل. فليتقدم مشكورا الشيخ محمد الغامدي. الشاعر محمد بن مطلق بن حلام. الشاعر عواض عايض عواض طيري. الشاعر عامر الشيبان. الشاعر عبد العزيز الطيري. الشاعر فهد الشامس. منبر سناب السهول محمد بن مطلق السهلي. أما الآن نكرم طال عمرك الإعلامي عبد العزيز بن سعد الشامي. الكريم نكرر الترحيب بكم ونشكر لكل من حضر ونتلمس العذر من غاب واعتذر، فإن العرض النجدية هي ختام فقرات حفلنا لهذه الليلة السعيدة، ودمتم في حفظ الله ورعايته.